نهار تبغي تزوجي اختاري الراجل اللي غيخاف عليك من راسو قبل ما يخاف عليك من الناس. اختاري اللي غادي يحافظ عليك ويصونك. اختاري اللي غادي تكوني معاه ملكة وتحسي معاه بالأمان. اختاري اللي غيدير المستحيل باش تكوني حلالو. اختاري الراجل ديال الصح. ما تبداي حتى علاقة حتى تعرفي فين غادي تحطي رجليك، واش هذا الراجل نيت باغي معاك المعقول ولا غير مدوز بك الوقت. ما عمرك تثقي في الراجل واخا يقول لك كنموت عليك، هضره كتبقى غير هضره. ما عمرك ترخصي راسك معاه، ديما ديري قيمة لراسك باش حتى هو يبقى ضارب لك الحساب. والا باغا تعرفي واش هذا الراجل اللي انت معاه دابا ناوي معاك المعقول ولا لا، سمعي مني هاد الهضرة وحطيها في راسك. كاين الراجل اللي كيرتبط برجولته وراجل كيرتبط بغريزته او الشهوة ديالو كما كنقولوا. الراجل اللي كيرتبط برجولته كاع ما كيكون مهتم اش ممكن يربح منك قبل ما الزواج، بالعكس كيحافظ عليك اكثر حيت نيت ناوي معاك المعقول، حيت عنده تفكير نقي وكل حاجة كتجي في وقتها. كيهتم بيك، كيغير عليك، مشاكل ديالك هما المشاكل ديالو، هذا نيت هو اللي باغيك في الحلال. نجيو الراجل اللي كيرتبط بشهوته، كتكون نيته وحده، يا غادي يوصل لهداك الشيء اللي بغاة، هداك الشيء اللي غتشبع الشهوة ديالو، دايرك غير النزوة وصافي، يا غادي يربح يا غادي يمل، حيت هاد النوع كيكون صياد وكيصبر على الفريسه ديالو. يقدر يصبر معاك وقت طويل غير باش يوصل للغرض ديالو ويتسمى راه وصل. وهاد النوع كيدخل عليك حنين في الاول، الكادوات والهضره الرطبة، حتى كطيحي في الشبكة ديالو. غادي يبقى يحاول ويحاول، خصوصا الا بنتي ليه ساهله وانت كتكوني غارقة في الحب، واثقة في راسك راه كيبغيك، راكي فاهماني، كيطلعك فوق السحاب بالهضره الحلوة. نقولوا من بعد هادشي كامل انت طلعتي قافزه وهو ما عرفش يوصل لك، هو غادي يمل وغادي يبدا يتهرب ويتسلت غير باش يقلب على ضحية جديدة. هنا خاصك تعرف الراجل اللي باغي يرتبط بيك واش برجولته ولا بشهوته، باش ما تضيعيش وقتك معاه. فيما كتكون العلاقة قصيرة وبلا خسائر من جهتك، التفاريق معاه كيكون ساهل عليك، وباش تعرفي رجليك من راسك، حيت بحال هادو ما يستاهلوش. كنتمنى رسالتي تكون وصلات وتسنوني في فيديو جديد.